السلام عليكم، مرحبا بكم في كويزين سيزارا. اليوم واش راح ندير معكم المقروط التقليدي، يعني بطريقتي، ان شاء الله تنجح معكم كما تنجح معايا. واش نحتاجو؟ انا درت 3 كيلات تاع سميد، وهذا السميد يعني من النوع شويه الخشين، هنايا نيميرو 3. هنايا واش راح نزيد له؟ درت هنايا 2 كيلات بومبي معمرين، وهذه الكيله درت 3 خايط غير شويه، نعوضها ونعمرها بالسميد الرقيق هكذايا، نعمرها كامل. دونك هنا نحتاجو 3 كيلات تاع سميد. دونك هنا نفرغهم 3 كيلات تاع سميد، نعاولك الثانيه ونزيد الكيله الثالثه، يعني هنايا درت 3 كيلات تاع سميد. هنايا نحتاجو معاها كيله تاع سمن، انا درت هنايا قيس كيله غير صباع، ونكملها بالزيت. تكمليها بالزيت هكذايا، ما تعمريهاش كامل، ونفرغوها باذن الله. هنايا راح نزيد لها قيس نص مغرفه تاع ملح، ونبدا ندخل فيها. لازم ندخل كامل هذاك السمن داخل في العجينه مليح، نبسس العجينه كامل، لازم نبسسها مليح بالبزاف. هنا لازم تعجني وتحكيها، تحكي بزاف تعطيها الطوع، يعني ديريها في جفنه تكون كبيره وبداي حكي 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 بالبزاف. قيس 4 ساعة ولا اكثر. انا خلو ندوك نحكها مليح ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. هاي لك رجعت بعد ما حكيتها كامل، ما درت لهاش الماء، راهي غير حكان هكذايا. تشد معاكم الوقت، بدات لي ولا غير تقريبا 30 دقيقه. واللي عنده يعني لا ماشين يديرها مليح خير في الماشينه، تمشي تخي بيان في هذاك الميلونجور تاع يخرح لي اسمه. اللي عندها روبو تاع العجين ديرها في الروبو تاع العجين. المهم هاي ليك، شوف كيفاش جات. هاي ليك شوفوها ما تفتحش. في هذه الفتره انا واش جبت الماء، الكيله تاع الماء درتها نص كيله ماء زهر ونص كيله تاع الماء العادي يعني من الروبيني. دوك هنا شنو العفسه كما يقولوا هنايا باش يجيك مليح المقروط، ترشي بالعقل فقط وتلمي بصبعتك، ما تعجنيش العجين، ما تعجنيش هكذا برك. نلموهم غير بيديا فقط، ما عجنتش. نزيد وندخل بنفس الطريقه غير بصبعتيا. اشوف يعني ندير لها ها واش خليت، نزيد نعاود ندخلها كامل. بس انا ندير كيله وندير بشويه، بس كاين العجين اللي يشرب بزاف وكاين العجين اللي لا غير بيديك فقط، ما تعجنيش هكذا برك طريقه برك. ونغطيها قيس 15 دقيقه، ونعاود نرجع ليها ونشوف العجينه لا شربت ولا ما شربتش. بس شوف واش بقى لي من الكيله تاعها، هاوليك واش بقى لي. دوك ما نديروش دوكا حتى نخليها ترتاح، وبعد ما ترتاح نشوفوها لا تحتاج نكملها ولا ما تحتاجش خلاص. يعني ما داتش معايا كيله كامله، بصح نشوفوها من بعدها ماشي دوكا. نغطيها فقط ونخليها. هنا نعجن العجينه تاع الغرس نتاعنا اللي هو عجين التمر. درت له كما شفتوا غرفه تاع جلجلان، درت له شويه الجيرافل، ودرت له هنا شويه تاع السمن. دوكا نعجنها، ندخل كل حاجه لداخل. هنا باش يجينا زيت طري واش ندير؟ راح نضيف الماء عادي، يعني قيس 2 مغارف تاع الماء ونعجنهم. هنا شوفوا مازال يعني العجينه مازال ما جاتش، لازم تجي طريه على هذه باش ما تنشفناش داخل الفور. واش راح نزيد لها؟ راح نزيد لها مغرفه الثالثه تاع الماء، نزيد ندخلها فيها. هاوليك هنايا شوفي كيفاش جا طري. في هذه الفتره انا جبت شويه زيت برك باش نديرهم دي بودان هكذايا، ونشد وندير دي بودان ونحطهم في الطبسي
لو طون اللي نروحو نشوفو ان شاء الله العجينه تاعنا ولا شربت ولا ما شربتش. نرجعوا العجينه تاعنا ونشوفوها. هاي ليك، هاي تاع نشفت شويه، نزيد نكمل لها هذاك تاع الماء اللي بقى، هذيك الكميه تاع الماء تاعنا باش تكون ادات كامل الكميه نتاعنا. دوك ندخلها لها ان شاء الله كما قلت لكم غير باليدي بصبعتي. هنايا راني جبت العجينه درت زوج اوليو باش ندير درت دبول، بصح شنو لقيتهم محتاجين شويه ماء، نزيد لهم شويه ماء ونقرصهم فقط شويه، نلمهم هكذايا، نلمهم مليح، نلمهم. هاني بعد ما لميتهم دوك نديرهم شغل بوده هكذايا هكذايا، وندير لهم كما يقول نحفرهم شويه في الوسط ونطلع الجوانب هكذايا، ان شاء الله تكون الصوره واضحه. هكذا نرفد واحده من هذوك اللي درتهم، نزيد نعاود نحلهم شويه فقط هكذايا هكذايا، نحط واحده لهنايا نزيد النصف من هذيك هكذايا كما غيبان لكم في الصوره، ونعاود نطم فقط هكذايا. هاك نلم هذوك الجوانب نطلعهم هنا هكذايا هكذا كما راكم تشوفوا هنايا هكذايا، ونزير فقط هكا ونعاود ندير. وانتم هنا واش تحبوا، لا تحبوه خشين ولا تحبوا، انا نحبو متوسط، ماهوش خشين وماهوش رقيق هكذايا. هاوليك انا عندي غير هذا الشكل اللي معايا، وانتم كاين اشكال بزاف راهم يتباعوا تما، يعني انا هذا واش معايا الموجود. دوك نبدا ندير ونضغط مليح باش الشكل يبان لنا هكذايا. نزيد نكمل ونزيد نكمل هنا فقط نضغطوا فقط هكذايا باش يبقى لنا يجينا مليح. ان شاء الله تكون الصوره واضحه. يعني هنايا دوكا نبدا هنا نجيب الموس ونبدا نقطع هكذا، ان شاء الله يكون واضح مليح. نحي لكم وحده باش نكمل هنا بالعقل. هاي ليك كي نحيها انا واش ندير لها هنايا، ندير لها فقط هكذايا، نعطيها الشكل مليح باش ما ديرليش، ونعاود نديرها في السنيوه تاعي، ندير الجانب تاع اللي فيه الغرس مع الجانب تاع الغرس هكذا كيما راهم باش ما يتحرقوليش في الفور، ومنا نخلي ليسباس هكذايا. هاي جات تشوفوها قدامكم، نديرها هكذايا. هاوليك كنت بديت من قبل، انا نخلي برك ليسباس هنايا باش يطيبوا الجوانب كيف كيف، نكملهم كاملين. هاوليك دوك نحطوه كذا في الفور يطيب على درجه 190 ونوريه لكم كي يخرج. هاوليك بعد ما خرج من الفور دوك نخليه يبرد ونعسلو ونوريه لكم ان شاء الله في صحن التقديم. هاوليك المقروط نتاعنا انا درت غسلت غير شويه، الباقي خليته. هاوليك عسلته، المهم كي يبرد لازم العسل يكون هو شويه دافي، تدفيوه وديروه وتخليوه يتشرب غير 2 دقائق وتعاودوا تحطوه في الطباسه، وشهيتكم في الجنه ان شاء الله. وكما ولفتكم هاي ليكم واحده قدامكم باش نشوفكم نوري لكم كيفاش جا طري، جا ما شاء الله. هاوليك شوفوا كيفاش جا يتفتت وحده، شوف جا ما شاء الله ما شاء الله. شهيتكم في الجنه، والى الملتقى مع وصفات اخرى باذن الله. كويزين سيزارة في رعايه رب الرحمن.